لو عايزه تاكلي محشي من غير تأنيب ضمير هتعمليه بطريقتي وتشوفي الفيديو للاخر. جبت نص كيلو من الطماطم، ضربته في الخلاط وحطيته في حله لحد ما صفى ميته وبقى بالشكل ده، يعني صلصه من غير ولا زيت ولا بصل ولا اي حاجه. معايا هنا طبق، بشرت هنا كوسايه واحده، ربطتين من الخضره، شبت وكزبره بلاش بقدونس، وهنا فلفلايه واحده، وهنا نص كوبايه من الرز، وبصلايه كامله مقطعه حتت صغيره. اول حاجه هعملها هنزل بنص كوبايه الرز، لو الرز نضيفه بلاش تغسليها. بسم الله، وهقلبها كده تقلبتين. هنزل بقى بالبصل، وهنزل بالخضره والفلفل وكل المكونات بتاعتي. ما تقلقوش، كل الحاجات دي هتهبط، بس فوائد وخضار. الطريقه دي حلوه مش هتلاقوها الا على قناتي. بحط هنا حته توم، معلقه صغيره من التوم، معلقه صغيره من الكزبره، معلقه صغيره بابريكا، كل ده فوائد. رشه بسيطه من النعناع، شطه حسب الرغبه، ملح مش كتير، فلفل اسمر، هنا نور كان قطع. خلاص كده كل ده وانا بقلب على نار هاديه. شايفين بسم الله ما شاء الله احلى خلطه محشي دي ولا ايه؟ بجد جربوها وبتكون طعمها احلى من المحشي اللي هم بياكلوه. عارفين لما بعمل الخلطه دي بياكلوا معايا من دي ويسيبوا المحشي بتاعهم ولا نقطه زيت حطيناها. ما تنسوش ان احنا هنسقي المحشي بشوربه فراخ، ولا باين الكوسه ولا اي حاجه خالص، وكلها خضار، والرز اللي احنا حطيناه مش كتير، وهتاكلي محشي زي ما انت عايزه. جربوا طريقتي ووصفاتي هتعجبكم. بسم الله ما شاء الله بعد ما خلصت هتعملي ممبار، هتعملي بتنجان ابيض، اسمر، كل جميع المحاشي اعملي بيها ده وهيكون صحي جدا. وطبعا دايما ما ناكلش كتير، ما فيهاش ولا نقطه زيت علشان احنا هنسقيها بشوربه فراخ او لحمه المتوفر عندكم.